قال لك نعم سيدي، هذا واحد كان جالس كيحلب في واحد البقرة، كيحلب في واحد البقرة، ايوا وقلقاتو بداك الديل ديالها بالشوال ديالها، كتبقى تلعب بيه بزاف، قلقاتو كل مرة تقيسو. اتعصب نعم سيدي وهو ينوض يحيد السمطه ديال سروالو وربط لها الديل فوق ظهرها. صافي نعم سيدي، وقرد كيكمل الحليب على خاطرو، بقى كيحلبها. صافي منين سالا وهو ينوض نسى السمطه ديال السروال، وهو يهبط له السروال وهو يبدا كيطلع السروال ديالو. دخلت مرتو لقاتو في داك الحالة وهي تحميها للغوات، قال لها دابا اش غادي نقول لك، واخا نعيا نحلف لك ونقنع فيك والله لا تقنعتي. نعم سيدي، وحده عيطت لصاحبها قالت له راني غادية للعرس، وهو يقول لها ايه الناس كيتزوجوا وانتيا بقاي غادية تشطحي في عراساتهم. حتى هي قلبها طايب، ردت عليه في البلاصة قالت له ايه والله ما كذبتي، هما خرجوا وتعرفوا على الرجالة، ايوا وانا تعرفت على هجاله. الله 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 الله، اش داك يا خويا، اش داك تحك على الدبره، ايوا شد. هذا نعم سيدي واحد قال للخطيبه ديالو والحبيبه ديالي دابا ان شاء الله نهار ديال العرس باش من اغنية بغيتيني نخرجك من داركم، غي امري يا الحبيبة ديالي، غي امري وانا غادي ننفذ. وهي تخنزر فيه وجاوباتو غي يجي الشك والله غي يجي، واخا تخرجني حتى بالنشيد الوطني ما عنديش مشكل. وحده سولت باباها قالت له بابا دابا راه غيجيو فيا الخطاب، ايوا وشنو شنو شنو نطلبوا منهم، قول لي غي امر، قول لي شنو نطلبوا منهم باش يجيبوه. اباها طالع له في راسو وهو يقول لها اش غنطلبوا منهم يا بنتي، انا بعدا غنطلب منهم غير السماحة، نطلب منهم السماحة دنيا واخره على هاد التزريفه اللي زرفتهم فيك. هادي نعم سيدي واحد البنت ما زويناش خايبة، كانت غادية هي وصاحبتها، وداك البنت هزه الفلوس معاها بزايد في الصاك، المهم حاطه المليونات. ايوا وهي تقول لصاحبتها يا صاحبتي اش غادي نقول لك، لو كان يجيني شي واحد، يجيني غير شي واحد واخا نكون ما كنعرفو ما كيعرفني، ويقول لي انت يا زوينة بزاف والله تنعطيه اللي عندي كامل. كان واحد الشفار غادي موراهم كان باغي باش زعما يسرقها، سمعها وقال الله الله الحمد لله الحمد لله، واقيلا هاد الرزيق غادي نديها انايا حلال، هادي فرصة ما غنضيعهاش، ما عندي لاش نسرقو. صافي نعم سيدي عقل على الدار فين دخلت، لغد ليه جا وهو يدق عليها، فتحت له الباب، كي شافها تصدم، بقى كيشوف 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 فيها شي 2 دقائق، وهي تقول له مالك ياك لاباس شنو بغيتي؟ قال لها سدي الباب الله ينعل جد بوك، سدي الباب، لا الا كان الرزق على يدك الله يقطعو، الرزق على الله الحمد لله. ولقاها ما فيها ما يتشاف، خلعاتو. هذا واحد الراجل كان كيبسل على واحد البنت، ايوا وشدوه خوتها، شدوه وقالوا له شوف الا بغيتينا ما نضربوكش غادي تصبغ لنا الدار كاملة. قال لهم ايه نصبغها غير ما تعداوش عليا الله يرحم الوالدين. قالوا صافي نعم سيدي، مشاو شراو له السطولات الصباغه وجابوا له شيته ديال السنان، قالوا له بهادي غتصبغها. ايوا وبدا مسكين كيصبغ في ديك الدار، النهار الاول النهار الثاني سيمانه شهر، وتقول واش كملها بداك الشيته ديال السنان. طيبوه مسكين، وهو دايز واحد من حداه بدا كيشوف فيه وكيضحك، قال له اجي انت علاش كتضحك عليا، قال له شفتي هاد الدار اللي خدام نتايا كتصبغ فيها بالشيتات السنان؟ قال له ايه مالها؟ قال له انا راني بنيتها وضربت لها الحرش ومرطوب بالمعلقه. هادي نعم سيدي واحد البنت مية بزاف، ما علينا جوجوها والديها، ايه. جوجوها ومن العام الاول ديالها حملت. ايوا وداوها لعند الطبيب باش يدير لها التلفازه. دار لها التلفازه وقال لها مبروك عليك راه عندك جوج دراري. ايوا مسكينه وهي تحميها البكا، يا ويلي يا ويلي يا ويلي. قال لها مالكي ياك لاباس؟ قالت له يا ويلي سترني ستر، انا راه ما عمرني خنت راجلي، الاول عرفناه، ايوا والثاني منين جاني؟ الطبيب مسكين تصدم، ايوا وما عرف باش يجاوب، هو يقول لها ما تخافيش لالا ما تخافيش، راه غير في الاول ملي كتولدي كيعطيوك واحد معاه فابور. هذا نعم سيدي واحد المبوق بغى يضحك على واحد الشيبانيه، لقاها مسكينه جالسة كتشمش. قال لها والحاجة والحاجة، قالت له نعم يا وليدي. قال لها ما شفتيش واحد الكار نتاع القروده داز من هنايا؟ حتى هي طولانطيه ومطوره، شافت فيه قالت له علاش يا وليدي علاش، ياك ما طحتي منهم؟ ايوا شد لي يماك باش تعلم الضحك على الشوابن اللي صحابك الشوابن ما مطورينش. هادي نعم سيدي وحده صفتت لراجلها message وقالت ليه شوف جيب معاك الدواء لبنتنا راها مريضه بالسخانه، دوز لل pharmacie نجيبو لها معاك. وشوية وهي تصيفط له عاوتاني message واحد اخر وقالت له راني نسيت نقول لك راه فوزيه راها عندنا. العفريت الاخر غا قرا فوزيه وهو يرد عليه هذاك الساعة قال له شكون هي هاد فوزيه شكون؟ جاوبته هي لا لا يا الحبيب ديالي لا ما كاين لا فوزيه لا والو، راني غير بغيت باش نتاكد باللي راك قريتي ال message وما تجيش وتقول لي ما قريتوش. قال له هو وصدمتيني وانا كنقول شكون فوزيه، حيت فوزيه راها معايا دابا انا جالسة انا وياها en face ال pharmacien. امراتو هبطت كتجري كطير حتى لل pharmacien، وقفت تما ما لقات والو، وهي ترجع تصوني عليه قالت له فينك الراجل، فينك انت وفوزيه راه ما لقيتكمش، راني واقفة حدا ال pharmacien. وهو يجاوبها هو قال لا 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 انا راني في الخدمة، راني في الخدمة ما كاين لا فوزيه لا والو، ومني هبطتي كملي على خيرك ودوزي لل pharmacien شري الدواء للبنت اللي مريضه مسكينه بالسخانه. لقيت واحد البنت صغيرة عمرها شي 9 سنين حاطه واحد المنشور في الفيسبوك وكاتبه عليه يا ربي تشافي لي يا حبيبي، يا ربي تشافي لي الحبيب ديالي. اي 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 شافيه، وقيلا مسكين يلاه ختنوه. هذا واحد الدري دخل سكران للدار، اي دخل سكران للدار ايوا مشى كان مزير، دخل direct لل toilette، ايوا غير فتح الباب هو شعل الضو، عاود سدو طفى الضو، فتح الباب شعل الضو، ايوا وتنكره ما علينا ودخلوا الوسواس، وهو يقضي غرضو ومشى نعس في حالو، قال حتى الغدا ونشوفو هادشي. ايوا غير ناض في الصباح مشى نيشان لذاك الباب وبدا كي يفتح فيه ويسد ديال الطواليط. شافت امو وهي تجي لعندو قالت له يا وليدي مالك ياك ما تصوتيتي، شفتك غير كتفتح وتسد في داك الباب. قال لا لا والو الوالدة، راه البارح فاش دخلت بالليل مشيت وفتحت الباب ديال الطواليط وهو يشعل الضو بوحدو، عاودت سديتو وطفى بوحدو، ما عرفتش شني راه نكراني داكشي خلعني. قالت له قول لي نتايا يا المسخوط، قول لي نتايا اللي بلتي لنا في الثلاجة الله يتبعك البلا.